سالو لي في كي دايرين لاباس عليكم اموركم مزيان نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم البنات غادي نهضر لكم على البريسات و لي بلاك يعني لي سشوار شنو اللي كاين جديد في 2020 واللي كاين في المحل. المهم انا غادي نشرح لكم واحد. غنبدا بهادي هي الاولى البنات. غنبدا بهذه هي اللي دخلات دابا اخر ما كاين دابا في السوق. هي هذه البنات، هاد لابغوس هذه اللي منها بغوس منها ششوار، تقدري تصوبي بها شعرك او ميم طون تقدري تنشفي بها. غنفتحها لكم كيف ما كتشوفوا. فيه هاد الريوس هادو اللي هما دوس بزاف صراحه، عجبوني، عندهم واحد الملمس اللي زوين. شفتوا كيفاش كتبان؟ فيها هاد الرويسات هادو، فيها ديك الشيته اللي باش يدوز منها يعني الخصلات ديال الشعر. اي من هنا فين كتشعل وكتطفى وكتقاد ليها، يعني كتقادي ليها كاين اوف، كاينه لو، كاينه ميدل وكاينه هاي. يعني انت كتقادي الحراره اللي بغيتي، تقدري ديري بها، تقدري تنشفي بها او ميم طون تقدري تصاوبي بها. هذه صراحه اللي عجبتني شي حاجه اللي براتيك بزاف وزوينه في الاستعمال. ماشي تبقاي تصاوب تشدي البلاك بوحدها، الششوار بوحدو، المشطاب بوحدها. هذه فيها كل شيء. غادي نحلها ونشعلها قدامكم باش تشوفوا كيفاش دايره. هنا يعني هنا كيف ما شفتوا دابا هنا كيخرج البخار، يعني كيخرج الهواء سخون و ميم طون كتهبطي بها، يعني ما كتجيك ساهله تهبطي بها شعرك. ويعني لا فرونش ديالك بلايص اللي ما تقدريش توصلي ليهم غتوصلي ليهم بهاد لابغوس هادي. يعني وكتفرد الخصلات ديال الشعر وحده بوحده، ماشي يعني تخلي شي ناشف شي لا. وعجبتني كاين فيها هكذا. شفتوا الحراره ديالها كيفاش دايره؟ صراحه عجبتني اللي دوزي بها هكا. صراحه عجبتني زوينه وماشي شي حاجه اللي تقصحك في شعرك، رطبه. شوفوا البنات، شفتوها كيفاش كتهبط؟ يعني هاد الرويسات هادو عندها دوس بزاف ورطبه، ماشي شي وحده اللي شي حاجه اللي زعما قاصحه تنتفك ولا شي حاجه. صراحه هذه عجبتني بزاف، والثمن ديالها ماشي شي حاجه اللي غاليه، الثمن ديالها في متناول الجميع البنات. وموجوده دابا فيما مشيتي عند شي وحده كتبيع يعني لي بريسا ولا بلاك ولا شي، غتلقيها عند صحاب الماكياج. هذه اللي خرجت دابا في السوق كاينه وموجوده. ونهضروا على هذه حتى هي. هذه البنات كيف ما كتشوفوا هي بلاك وميم طون فيها واحد المشيطات اللي يعني كتسرحي بها الشعر، كيفردوا الشعر بحال المشطه في بلاصه ما دوزي بلاك ومشطه بلاك ومشطه. هذه فيها يعني منها المشطه ومنها البلاك. هذه سهله في الاستعمال اللي ما كيبغيش الششوار. نحلها لكم البنات باش تشوفوها. كيف ما كتشوفوا عاطين معها هاد المشيطه، وهي انا غادي نفتح لكم باش تشوفوا. انا ديما ما كنعرفش نفتح ديما كنزبلها في الفتيح. اي فوالا هكذا دايره هي. هكذا عامله. فعطي معاه هاد لابغوس، بغوس شويه حرشه، ماشي بحال لابغوس اللي شفت هذا، شويه حرشه باش يعني شو سمعوا الصوت اي فوالا هكذا دايره. عاطي معاه هذه اللي ديال السخون، هذه اللي كدير على السخونيه. عاطي معاها الضجيج، عاطي معاها لاطروس ديالها فين ديريها. كلشي بالتعليمات، حنا المغاربه كاع ما كنقراو هذا الكتاب.
ايوا غادي نوريكم كيفاش كنديروا ليها البنات. كنعملوا لها بحال هكذا بحال هكذا. غنفتحها لكم باش تشوفوها، نحلوها معكم، تحلوها معايا. اي فوالا، فيه هنا البلاصه ملي كتزيدي وتنقصي. دونك غنشعلوها هكا، كتنقصوا وكتزيدوا كيف ما بغيتو. ودغيا سخنات، دغيا سخنات وسهله. هانتوما شوفوا كيفاش دايره، سهله باش كتفردي شعرك هكذا. ودغيا سخنات وانتي كتحكمي في الحراره ديالها كيف ما بغيتي. ايوا هكا طفيناها. وهكا كيف ما كتشوفوا كيفاش دايره. هي صراحه براتيك وزوينه، وحتى في عطي مع هاد اللعبه عجباتني. هذه اللي حيت بعض المرات حنا كنديروا الحاجه سخونه وكتحطيها في الصاك اولا في شي مجرب بحال هكا، وملي تجي تحطي يعني يدك كتحرقي، اولا تحطيها هكذا ويجي شي بابي عندك ولا شي واحد يعني ما عارفش ويعني يحط يدو على الحراره. هذه زوينه، عطي مع هاد القضيه هذه، هاد اللعيبه هذه التويشيه هذه صراحه عجباتني. وانتم عطيونا الراي ديالكم في الكومونتير، شنو اللي عجباتكم وشنو اللي كتستعملوا نتوما ديجا، وشنو اللي كتفضلوا، واش شواغ ولا بريسا. كانت بحال هكاك نردو هاد الشغل لبلاصتو. ايوا جمعناها ونكملوا البنات. كاينه هذه البنات هي دايره ما بين 500 حتى 600 على حساب البائع. هذه كيف ما كتشوفوا دايره هكذا صغيره ديال الصاك، شي حاجه اللي براتيك ديها معك فيما بغيتي. مثلا كنتي مسافره وبغيتي تهزي معك بلاك اللي تصوبي بها، شحال صغيره ولكن راها شي حاجه اللي زعما زوينه وكتخدم الشعر، ماشي شي حاجه اللي خاسره زعما خايبه يعني تحرق لك شعرك ولا يعني تقصفوا ليك. هذه زوينه والاستعمال ديالها يعني سلس بزاف كيف ما كنقولوا. نفتحها باش تشوفوا باش اي فوالا هكذا دايره يعني على القبضه ديالك، وانتي كتصوبي بها البلاصه اللي بغيتي. وانتي يعني مسافره ديتيها معك في الصاك كتبقى صغيره ما بيناش في الصاك، وشي حاجه اللي تهزيها معك فيما بغيتي. انا شعلتها دابا، اي بدات كتسخن حقاتي هكذا دايره صغيره وبراتيك. صراحه عجبتني واخا صغيره، ولكن زعما جاتني زوينه في الشده وانيقه. و عطي مع هاد البوشيطه هادي اللي كتشوفوا فين غدار. اي فوالا كاينه هذه البنات حتى هي زوينه، بلاك زوينه في متناول الجميع. يعني الثمن ديالها ما هو غالي ما هو رخيص، على قد الحال.
وزوينه، ما يعني ماشي شي حاجه اللي كتقصف الشعر، ماشي شي حاجه اللي يعني كتسخن. هي هادي انتي كتخدمي يعني انتي كتضبطيها كيف ما بغيتي، انتي كتضبطي الحراره ديالها كيف ما بغيتي. كاينه حتى هادي المشيطه ديالها، نفتحها لكم تشوفوها كيفاش دايره. شفتوا البنات الرويسات ديالها كيفاش دايرين باش كيدوز الشعر ما بين هادو، وانتي كتقبطي عليهم هكذا. انتي كتزيدي يعني انتي كتزيدي من هنايا الحراره اللي بغيتي وكتطلع لك هنايا. وهنا البوطونه ديال كيفاش تشعليها، وهنا تزيدي وهنا تنقصي. هاد الرويسات عجبوني صراحه حيتاش غيدوز الوسط منهم الشعر، ماشي بحال البلاك العاديه. هادو ما غادي يزقلو حتى شي زغبه. شوها كيفاش دايره، كتبان باينه مزيان. المهم نتمنى تكون بانت في الفيديو مزيان. صراحه زوينه عجبتني، حيتاش ماشي بحال البلاك العاديه. كديري غير من الفوق، هذه كتفرد الزغبه بزغبه. دونك هكا كتجي حسن، وكتجي يعني البلاك ديالك يعني كتجي ساهله باش انك ديريها، او ميم طون غادي تجيك براتيك، شي حاجه اللي عمليه. وكاينه البنات هادي دافين اللي كلشي كيعرفها، مش طابغوس او ميم طون بلاك. نفتحها لكم. انا ديما كنشارك معكم اي حاجه لقيتها في المحل نشاركها معكم، اي حاجه غنستافدوا منها كاملين نشاركها معكم. غير نتوما اللي بغيتو تسولوني عليه كيف ديما الانستغرام ديالي اللي هو تسوقي في بيتك، وكاين الفيسبوك اللي غادي نحط كلشي داكشي في لين ديسكريبسيون. لين كاملين غنحطهم في صندوق الوصف. هادو البنات كيف ما كتشوفوا، اولا حطوا لي غير في الكومونتير وانا نجاوبكم ان شاء الله في فيديوهات، وحتى في لي كومونتير غنجاوبكم انا اولا تسوقي في بيتك. هادو البنات شفتوا كيفاش دايره اين فوا كتوصل يعني الجلده عندها هادو شو كيضغطوا، هادو كيدخلوا بحال هكذا وكيخرج الهواء يعني داك البخار، وكتهبطي بها شعرك شويه بشويه. هي صراحه براتيك، ولكن جو بريفير هذيك لابروس اللي وريتكم في الاول. هذه حتى هي زوينه يعني ما بيهاش، وفيها البلاصه فين يعني تشوفي الحراره اللي بغيتي على حساب شعرك، حيت كاين الشعر اللي ما كيصبرش الحراره بزاف، وكاين الشعر اللي ما كانش الحراره بزاف ما كيتقادش. ايوا هكذا البنات عامله هذه، نردوها لبلاصتها. هكذا دايره دافين، اللي بغات تسكريني شي حاجه تسكرينيها. ايوا هاد لا بلاك هادي حتى هي، هاد البلاك هادي زوينه حتى هي، والشكل ديالها زعما صراحه عجبني. غنفتحها لكم تشوفوها. فوالا هكذا دايره. هذه هي البوطون باش كتشعلي وديري، يعني باش كتشعليها وباش كتطفيها. ومن هنا انتي كتختاري سميتو ديالك، يعني الحراره اللي بغيتي من هكذا. في هاد اللعبه هذه عريضه بالنسبه للناس اللي كيبغيو يخدموا شي حاجه بالزربه، يعني عندها شعرها هي كتخدم مزيان، ولكن زعما انا بالنسبه للناس اللي كيبغيو دغيا يديروا بزاف الخصلات او ميم طون يعني يستربيو اللي كيبغيو يديروا داكشي بالزربه. ما عرفتش كيفاش نوصل لكم الفكره. المهم راك فهمتوني. عندها هاد اللعبه هذه عريضه على لي بلاك الاخرين، الا شفتوا رديتوا البال البلاكات لي بلاك اللي وريتكم قبل ما عرضش بحال هذه عريضه.
وزوينه حتى في الاستخدام ديالها، يعني عجبتني صراحه. كي دايره زوينه صراحه، عجبتني. وهكا نكونوا سالينا الفيديو. غنديروا هذا الختام بهذا اخر ما كاين دابا. وصوني عليه البنات بزاف بزاف. هاد الشامبوان هذا شامبوان اللي يعني منه صباغه منه شامبوان. هاد الشامبوان هذا كتديريه يعني على حسب. كاينين الناس اللي عندهم الشيب، يعني رجال عيالات، اللي بغيتي كتغسلي شعرك بحال الشامبوان عادي وكيولي نواغ عندك الشعر كيسود. غنقرا لكم هادشي اللي مكتوب هنايا. الشعر الخاص للشعر الشائب والشعر الجاف الاصفر والشعر الغير جيد. مهم كيف ما كتعرفوا دايرين بالاعشاب. كيجي هكذا البنات. جو بونس فيه شامبوان دو مالور. نقراو شنو هادشي. هنا عاطين معاهم قفازات يعني باش تخدمي. وكاين شامبوان كي دي ميلور كيف ما كتشوفوا. شامبوان دي ميلور ديالو وزوينين في الاستعمال صراحه. كلشي كيشكرهم وعليهم طلب بزاف بزاف. وهكذا دايرين البنات في هاد الباك هادي. وهكذا القريعه ديالهم دايرين بالنسبه للرجال والعيالات ماشي غير رجال. وتركيبه صينيه بالاعشاب كيف ما كيبان لكم. وهكا غنساليو الفيديو. وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم وصباحكم مبروك. وما تنساوش الضغط على اللايك. واللي جديد مرحبا به والف مرحبا. واللي معنا يعني ديجا كيتبعنا كنبغي نقول ليه شكرا بزاف بزاف. والناس اللي كيعطيونا تعليقات زوينين وكيحفزونا باش نديروا لكم فيديوهات جداد، شكرا لكم بزاف بزاف. باغ انستغرام باغ فيسبوك وحتى هنايا في يوتيوب. شكرا لكم بزاف بزاف ونتمنى تكونوا بخير ونشوفكم في الفيديو الجاي.